البيوت التي لا تكونين فيها تضيق بجدرانها الموحشة، الثياب التي ترتدين سواها تئن من البرد، والكلمات التي لا تقولينها تتجمع مثل الأرامل حول ضريح اللغة. ينبغي أن تغيبي لكي تفضحي وحشتي، ينبغي أن يضمك شخص سواي لكي تدركي كم أحبك. تصدق يعني بحياة الواحد ما يقدم تعهدات من هالنوع. شان حليل تشكيل كمان قصيدة حب.